مرحبا فيكم جماعتي، واليوم رجعت لكم بحلقة جديدة يا لطيف يا ستار، شنو هاد؟ كيف اجت الحمامة لهونيك؟ كيف اجت يا ساتر؟ يا ساتر، في كمان واحدة هون. ساتر، شنو هاد؟ والله الشي بيخليني اشعر بالذعر. عصفوري، اي انتي روحي بقى. اليوم رجعت لكم بحلقة جديدة، واليوم هالحلقة حتكون أطول من الكل، حتكون 10 دقائق. واليوم حنرجع لكم بالحلقة الثانية منا. واليوم حنصور لكم عصفوري بس أحلى بكتير، وصار أحلى هلا قفص وليكو. والحمامة يا ساتر شلون اجت؟ روحي وليه؟ وانتي كمان ما راحت يا ساتر. شوفي ايش فيك؟ ايش فيك؟ شنو فيه؟ ايش فيك يا ساتر؟ ساتر، شنو فيه؟ يا ساتر، ساتر، شنو هاد؟ شنو فيه يا ساتر؟ يا ساتر، شنو فيه؟ ما بدي أرسلن، العي هرسلة. يا ساتر، وينه؟ هاد راح. شايفين شلون اجا؟ حس عصفوري بالزعر. يلا ليك، والحمامة شلون واقفة مسطولة على الحمامة. يلا هلا خلينا نروح هيك على عصفوري نسطر عليه مثل ما نسطلك عليه. ليكو جماعة ما مبينين بسببه. هيك برا بتروح. لا والله عم تمزح معي، لا والله عم تمزح. مين يحطه هون يعني بيحلم؟ استنى شوي، لحظة شباب، لا تعذروني بس شوي. وانا باين من سبب هدول الوردات. حمامة شو فيها؟ حمامة ولي. يا ساتر، شنو هاد؟ ساتر ليك وين راحت بسرعة؟ يا ساتر، شنو هاد؟ خلينا نخليك تبين شوية. ايوه، ليك ما احلاه. يلا هلا نسكر الشباك شباب. هلا كل وقتنا على التصوير، دلوقتي انا على التصويرات والفيديوهات. فلهيك شو رأيكم نصور على الجهة التانية يا شباب، ولا نرجع على الشي التاني؟ انه لكم شو تقول الماشية الجديدة مثل هي، بدكن تلفوها على قفص العصفور هيك سهلة، تربطوها هيك وهيك وهيك سهلة يا أخي، وتحطوا شو ما بدكن سهلة. يلا لكن. ساتر، شنو هذا يا ساتر؟ ساتر، شنو هذا؟ ليكو مين اجا؟ ساتر، شنو هاد؟ يا ساتر. وجماعة اليوم هي الحلقة الأولى من قناة عصافير الحبسيسي، ويمكن هي 10. يمكن هي 10 أو 100. شنو شو فيها؟ ويلا بنرجع. اكتبولي على التعليقات، ولا تنسون اللايك والاشتراك وجرس التنبيهات ليصلكم كل جديد من عند قناة ألما محفوظ. بس أنا مسميتها عصافير الحبسيسي، جعبالي حط صورة عصفوري ما فيني، جعبالي حط عصفور في واقف على وردة حلوة هاي، يعني بوقف عصفور صغير على وردة وبصوره، والله حلو. ويلا هلا يا جماعة برجع لكم بحلقة جديدة لما تكتبولي على التعليقات، وترجع لي التعليقات ان شاء الله، لانه ما عندي انا، فلهيك ومع السلامة.